صوتك يا عامل يلي هنا. عمر يا باشا، عندنا كباب وكفتة وتمن ومرقة ودجاج ولحم وكباب وشغلات هواية، أؤمر. جيب لنا تمن ومرقة دجاج وكباب. نزل نزل. تدللوا، هاي الدجاجة الأحلى الموظفين اللي عندنا. عندنا بوتيتا، حجيب لكم هاي أحلى بوتيتا، حجي معاها ويا كاتشب ويا مايونيز ويا ثومة ويا كل شي. عاشت ايدك ولك محمد، والله شنو هذا الأكل؟ لكم مشتهين شي تشربونه وياه؟ تعرف هذا نهد البطل؟ لا والله، أنا ما سامع عنه. أنا الشخصية الرئيسية بقناته وأنا المشهور، فهذا أنت ما تعرفني شلون. أنت المش هو هذا اللي هذا مهدي مصطفى، صح؟ إي ولك. والله ما متابع ال social media كلش يعني. ها يلا روح، أوقف أوقف. ها ها. كان أشهر شخصية عنده، وأنا هم ال food blogger، وإحنا مشهورين هم. أنا المشهور، هو مو مشهور، أنا بس أشتغل وياه بالقناة. اوه، صدق؟ إي طبعا. منورينا والله منورينا. يلا bye، انا رايح يوم شرف. ولك عاشت ايدك، حتوكلنا كل هذا الاكل ببلاش، مسوي نفسك مشهور، والله عافية عليك. هاي اعزائنا المشاهدين، الشغل اكلاته، خلينا نجرب رأيكم بيها. يلا خلينا نجرب اول قطعة. طيبة، بسم الله. كلش طيبة والله، الدجاجة كلش طيبة. يا بسم الله، خلينا ناخذ القطعة الثانية. والله طيبة يا خي، نخلصها بسرعة. كلش طيبة، خلينا ناكل القطعتين الباقية. والله خلينا ناكل القطعة الباقية. كلش طيب، خلصتها كلها. هذا كان فيديو اليوم، أتمنى يكون عجبكم. bye عامل. امر. خلصنا، يلا احنا رايحين. الله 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 الله، شنو؟ وين الحساب والله؟ ولك احنا مشهورين وما ندفع. تعالوا لي والله، تعالوا. والنبي ما نريد. تعالوا تعالوا لي ولكم، والله اطيح حظكم واسوي منكم food hamburger. واريد اقول لكم لا تنسون ال like والاشتراك بقناة مهدي مصطفى وفعل الجرس ويوصلكم كل الله يطيح حظك بالقوة كده، ننهزم منه وهكذا فيديو ما خلص بعده. هم زين والله، كنا حنسوي نصير food hamburger. استغفر الله، المصايب كلها. ليش بابا؟ ليش هيك؟ انا مو انت وصاحبة مشاكل مشاكل. okay بابا، على راسي. يا جهال، راح ادخل انا، والله لو اسمع حس او نفس تروحون تروحون بالشارع تلعبون، واذا اجيتوا لهنا وسمع الصوت لا طيح حظكم بالنار. ماشي بابا ماشي، راح نطلع بالشارع وما ندخل هنا لحد ما تقعد وتصيحني. ماشي عمو ماشي، راح نطلع انا ومحمد بالشارع، وين تقعد انت انا اروح بيتنا ومحمد يدخل لبيتكم. صاحبي شو نلعب؟ شو نلعب؟ نلعب طوبة، يلا خلينا نلعب طوبة احسن. يلا وين الطوبة؟ جيبها. يلا يلا، هاك هاي لك، هاك هاك، يلا هاي، يلا راح ارجعها لك كيف عادي. والله خوش الشوت، يلا هاك هاك، والله تحسن الشوت. يلا يلا كافي، خلينا نروح نلعب الغير مكان، تعبنا بس طوبة طوبة. اي والله، يلا خلينا نروح نشوف لنا مكان ونلعب نقعد، تعبت على كلش، خلينا نروح نشوف لنا مكان ونقعد ناكل. هذا مو هستونا كلينا، والله انت جوعي. لك مو انا جوع بسرعة، عادي لو عادي لو هسه كلينا، انا اريد اكل، انت ما تريد كيفك، انا اريد. اي والله انا هبطت شوية جعت، خل نروح ناكل لنا شوية اكل. ولك هاي دجاجة شوية، وليه جبتها؟ اهو انت ما عليك، اكل اكل، انا جوعان كلش، جوز راح اخلصها كلها. والله عرفتك من جبتها كبيرة، عرفتك راح تاكلها كلها. اوه. قامت توجعني. اي ولك، وحتى انا والله شربنا بيبسي هواي وكلينا، وهاي كلها من وراك. هسه لو خليني العشاء ناكل احسن. يلا صار لي الليلة، راح اروح لبيتنا. يود وليكم، انا مو قلت لكم لا تطبون للبيت؟ صار الدنيا ليل، ما تروح لأهلك. ايه عمو صار، راح اروح. إيه بابا، ليش هسه خليته يروح؟ هاي احكي وياه. يلا تعالي قاعد بابا، خل نسولف اليوم. خاب التسكيت، 24 ساعة صديقك قاعد. روح، ما بي حيل اسولف وياك. روح يلا روح ادرس، وعندك دراسة وانت مخلص امتحانات؟ لا بابا، انا مخلص من زمان. ها خوش، لا روح ظل قاعد بمكانك والعب وباوع بالجهاز. هو شوف ساعة صارت الفجر، خلي اروح اصلي. اوه، كلها راحت وبقيت بس انا اتلفت منا ومنا. يلا خلي اروح انام.